اكيد غتكونوا عقلتوا على هاد ال chauffe-eau اللي كنا هضرنا عليه بانه تيتبرونشا مع الطاقة الشمسية وداكشي. اليوم خسرت ليه هاد carte mère، ما لقاوهاش في السوق نهائيا، لانه ال chauffe-eau داخل من برا، donc صعيب تلقى بحال هذا ولا تريباريه وداكشي صعيب شويه. هضرنا به باش نريباري ولكن جا صعيب. حاليا غادي نحاولوا نموديفيو هاد ال chauffe-eau هذا، وتقريبا اللي تنطبق على بحال هاد النوع ديال الشوفويات اللي ما لقيتوش ليه les cartes mères ديالو، غادي تنطبق حتى على الشوفويات الاخرين كاملين اللي عندكم. ما تحاولوش تلوحوهم ولا تيأسوا بانهم ما غاديش يتصلحوا. donc اليوم غيتبعوا معايا الفكرة وغادي نحاولوا ندمجوا هاد ال chauffe-eau هذا مع القطع اللي كنا درناهم في واحد ال chauffe-eau قديم، باش كنا حولنا من ال chauffe-eau من عادي اوتوماتيكي. غنعاود نفكركم بال pièces وغادي تعاودوا تشوفوا معايا. كنا درنا هذا السيديه عقلتو، وكنا جبنا هذا تا هو كنا درنا ليه ال tour ديالو، حتى هذا درنا ليه ال tour باش يخدم لينا مع هاد ال système. صافي ديك الساعة فاش غادي نحلو نشوفو القصة كي غادية، نحاولو نحلو هاد، نشوفو هاد ال pièces هادو، نشوفو هادشي باش نحيدو هاد الخيوط كاملين اللي كاينين هنا ونعاودو l'installation من جديد. اذا غادي نحلو نسبقو هذا. هنا. صافي مزيان، ها هو تحيد ساهله. كاين عندنا هاد الكابلي، voilà. شنو بقى لينا؟ بقى لينا هادو ديال الفرافر. نحاولو نحلو هاد ال carte mère ونحيدو هاد الخيوط باش نشوفو لا يخدم لينا، غنخدمو اللي ما كانش غنحيدو. المشكل دابا هو هاد البوبينه هي اللي صعيبة عندنا، هادي سنحلوها ونشوفو كيفاش هادي تدمج لينا مع هاديك السيديه اللي هضرنا عليها اللي فيها اللي تتخدم بواحد 11 فولت. هادي ما عرفتش شحال تتخدم، هادي فيها ما تتبانش. نحلوها ونشوفو، نحلوها ونشوفو. تبجاغ هنايا واحد شوية بال pince، باش قرصنا عليه بال pince تبجاغ هكا. نشوفو باقي مزيان ما تبجاغش بزاف، خصو يكون هو بحال هكا. دير الفكرة بلاصتو هنايا، ونجيبو هذا يكون هنا احسن باش يركب بحال هكا. شيخ يركب هكا احسن direct، ويكون هذا قريب ال carte mère هنايا برونشيواش.